مرحبا، معكم سعيد ماضي كمان مرة. أهلا وسهلا فيكم في حلقتنا الجديدة مع كاسيو ميدل إيست. اليوم الحلقة رح تكون عن جهاز جديد كليا، جهاز بإمكانات رهيبة، أصوات، إيقاعات، مخارج صوت. الجهاز هو CTX. الجهاز جديد كليا بتقنية صوت رهيبة تسمى AIX، تقنية تجعلك تشعر قوة الصوت وواقعيته. CTX بيجي بأربع أنواع: 700 800 3000 5000. كلها بتتشارك بتقنية الصوت AIX. طبعا تختلف الإمكانيات. رح يكون عندنا حلقات كاملة توضيحية ودروس عن كيفية الاستفادة من ميزات هذا الجهاز العملاق. يمكن تجهيز هذا الإيقاع وتعديل الأصوات والإيقاعات بأكثر من 30 خيار من تردد الأصوات والتأثيرات بما يعرف ريفيرب، إفكت، DSP. هلا رح نشرح لكم شرح مبسط وسريع عن الجهاز، عدد الإيقاعات، عدد الأصوات، وكيفية العزف على هذا الجهاز. لوحة مفاتيح مكونة مثل ما انتم شايفين من 61 مفتاح، تاتش رهيب بخليك تشعر بانك تعزف على بيانو، LCD سهلة القراءة مع الويل باند اللي بتسهل على العازف انه يختار الصوت اللي بده اياه او الايقاع. 800 صوت، 800 نغمة موجودة ب10 مفاتيح. طبعا هناك الخيار الجديد في CTX هو الجروب سيلكت اللي عن طريقه ممكن انك تفتح صفحة جديدة. طبعا عندنا 235 ايقاع موجودين ب6 ازرار، وبرضه عندنا الجروب سيلكت اللي عن طريقها ممكن تفتح 6 صفحات جديدة. ومثل كل اجهزتنا موجود 7 كبسات هون، ممكن تختار عن طريقها الانترو، الفاريشنز بالايقاعات، او الاندنج او الستارت، الستوب ستارت بالايقاع للتحكم بالايقاع بالشكل المطلوب. وطبعا بالاوديو ريكوردينج هاي ممكن تكون للريورد او الفورورد او البوز او الستوب او الفانكشنز كامله. طبعا هون موجود عندنا 8 ازرار، 8 ازرار ريجستريشنز تسمى، هاي اللي بتسهل على العازف انه يختار النغمه المطلوبه مع الايقاع المطلوب ويحطهم كلهم يسيبهم بزر واحد. بالسي تي اكس 5000 موجود عندنا 5 كبسات هون: كاتيجوري، تون، ريذم، سونج بانك اند ريكورد ستوب. طبعا اكيد رح نشرحهم بالتفاصيل في الحلقات القادمه لانه كل كبسه وراها قصه كبيره. طبعا عندنا مجموعه مفاتيح هون: سستين، بورتامنتو، تيمبو، والمترونوم، بليت، والابر لاير، والاوكتاف، والترانسبوز. طبعا رح يكون عندنا بحلقاتنا القادمه توضيح للفانكشنز لهي الكبسات. هلا رح نستعرض مع بعض امكانات هذا الجهاز، امكاناته الغربيه وامكانات الصوت فيه كبيانو، والامكانات الشرقيه. خلينا نسمع امكانات الجهاز كصوت بيانو اللي هو اكثر صوت ممكن يوضح لنا الاي اي اكس. طبعا هلا خلينا نشوف امكانات الجهاز بشكل سريع للموسيقى الغربيه. وطبعا مثل ما حكيت لكم هذا الجهاز بامكاناته الرهيبه ممكن يتناسب مع موسيقتنا الشرقيه. خلونا نسمع مع بعض عزف شرقي. أتمنى تكونوا استفدتوا من الحلقة، وأكيد لمتابعة كل جديد لا تنسوا الاشتراك في قناة كاسيو ميدل إيست. هيت سبسكرايب